يعطيكم العافية، مكملين بكورس ال STL اللي بلشنا فيه، وبهذا الفيديو رح نحكي عن آخر نوعين ضمن السيكونس كونتينر يلي هن ال DQ وال Forward List. طيب رح نحكي أول شيء عن ال DQ اللي موجودة ضمن ال STL اللي هي Standard Template Library. ناخذ لمحة نظرية مثل ما تعودنا كيف بنبلش. الدي كيو هي عبارة عن سيكونس كونتينر، وبظن انه حفظناه شو يعني سيكونس كونتينر. يعني بتخزن العناصر بشكل لينير مثل الاري، مثل الفيكتور، مثل الليست يلي اخذناه بالفيديوهات الماضية. طيب الدي كيو هي اختصار لشو؟ هي اختصار ل دبل اندد كيو. طيب شو يعني دبل اندد كيو، او شو يعني اختصار اللي هو، او مو الاختصار، شو يعني مصطلح الكيو؟ الكيو رح نتعرف عليها لقدام بشكل مفصل كانترفيس، يعني رح نشوفها كواجهات كيف بيكون مبدأها. اول شيء عندي إياه اللي هو insertion and removal. الدي كيو هي efficient insertion and removal at both end and front with constant time complexity big O of L1. يعني هي الدي كيو الإضافة والحذف فيها رح بيكون جدا فعال، يعني رح تكون أداءها كتير ممتاز بالنسبة للنهاية وللبداية. انتبهوا، أنا عم بحكي على نهاية هي الدي كيو وعلى بداية هي الدي كيو. رح بيكون زمن الإضافة والحذف فيها رح بيكون ثابت، اللي هو بيج او اوف ال1، اللي هو ممكن افضل تعقيد ممكن نحصل عليه نحن. يعني الاضافه بالبدايه او بالنهايه، والحذف بالبدايه او النهايه، هو افضل تعقيد بجيب لي اياه الدي كيو. لهيك انا لما احتاج اني مثلا عندي بروبلم سولفينج لنفرض، انا بحتاج انه يكون سرعه الوصول للبدايه جدا سريعه او للنهايه مثلا، فانا اكيد رح اختار الدي كيو. انتبهوا، انا ما حكيت عن الوصول للعناصر اللي بالنص. طيب نحكي عن تاني شيء اللي هو ال Random Access. طيب شو يعني Random Access؟ اللي هي الوصول العشوائي. أنا ببساطة مثل ما بعرف بالمصفوفات بيتم تخزين العناصر بمواقع ذاكرة متتالية، وبنوصل لهي العناصر عن طريق الاندكس. طيب لنفرض أنا عندي كان array فيها مليون عنصر، أو دي كيو أو أي شيء، يعني كلها عبارة عن سيكونس كونتينر. لنفرض مثلا عندي دي كيو فيها مليون عنصر، وأنا بدي أوصل للعنصر اللي رقمه أو الاندكس تبعه هو 500 ألف. يا ترى متخيلين قديش بعيد ال 500 ألف؟ هو موجود تقريبا بالنص يعني. فأنا لو بدي أوصل له، لو بنتخيل مثلا إنه أنا رح أمشي واحد واحد لوصل ال 500 ألف، أكيد رح تستهلك مني وقت كتير. لكن أنا عندي الدي كيو حلت لي هي المشكلة. لهيك فيها توصل لأي عنصر موجود ضمن هي الدي كيو بكونستانت تايم كومبلكسيتي بيج او اوف ال1. يعني فيني اوصل لأي عنصر ضمن هي الدي كيو بس بمقدار بيج او اوف ال1. يعني ما راح احتاج اني امشي على كل المصفوفة، يعني مثلا بيج او اوف الان يعني اوصل والله 500 ألف عنصر لأوصل للان. لا، أنا فيني ببساطة أوصل للعنصر اللي بدي إياه بأقل تعقيد عن طريق الدي كيو. لهيك هي واحدة من ميزاتها. بس لا، لازم نعرف شغلة، إنه الدي كيو مو هي أفضل شيء بالراندوم أكسس. في عندي شيء أسرع منها. هلأ رح نحاول نقارن بين كل الأنواع اللي أخذناها اللي هي السيكونس كونتينر، لنعرف إمتى نستخدم كل كونتينر وإمتى وقتها. طيب خلونا نقارن هلا بين الليست وبين الفيكتور وبين الدي كيو من ناحيه الداتا ستراكشر. طيب اول نوع اللي عندنا اياه اللي هو الفيكتور اخذناه اول شيء. طيب الفيكتور implemented as a dynamic array. مثل ما بنعرف الفيكتور هو عباره عن dynamic array، بخزن العناصر بشكل ديناميكي. يعني ما بتحتاج انه اعطيه حجم ثابت وانه يضل ثابت ما يتعدل. لا، هو ديناميكي، لحاله بيزود لحاله بينقص، كل ما اطرح لحاله بينقص، كل ما ازود بيزود لحاله. ثاني ميزه لهذا الفيكتور انه هو efficient for random access but costly for insertion or removal in the middle. يعني هذا الفيكتور هو فعال بالنسبة للراندوم اكسس اللي حكينا عنها هلا اللي ضمن الدي كيو، لكن الفيكتور هو الكونتينر اللي اسرع من الدي كيو بالراندوم اكسس. يعني بدي اوصل لاي عنصر ضمن هذا الفيكتور، فهو تعقيده اكيد بيج او اف ال1، فيني اوصل له باسرع من الدي كيو. هذا الشيء اكيد يعني ما بيعني الدي كيو سيئه. الدي كيو احسن من الليست حتى. يعني اذا بدنا نصنف الراندوم اكسس، فرح يجي عندي اسرع شيء هو الفيكتور بالوصول العشوائي، بعدين رح تيجي عندي الدي كيو اللي هي ابطا بشوي، شيء بسيط تقريبا، وابطا شيء الليست رح تكون ابدا ما بتتعامل مع الراندوم اكسس، رح تكون جدا سيئه. طيب انا حكيت انه هي بتكلف بالنسبه للاضافه والحذف بالنص.
طيب ليش بتكلف بالإضافة والحذف إذا أنا كان فيني أوصل ببساطة بالراندوم أكسس لأي عنصر موجود بأي مكان بكلفة ثابتة؟ ليش الإضافة والحذف عم بكلفني؟ لأنه أنا مثلا كان عندي هذا الفيكتور مثل ما عم نحكي بمثالنا، كان عندي مليون عنصر، أنا العنصر اللي رقم أو الاندكس تبعه 500,000 كان، أنا بدي أحذف منه أو بدي أحذف مثلا اللي هو الاندكس تبعه 500,000. طيب أنا لما حذفته أنا ما بدي أعمل ريسايز لهي الفيكتور، يعني لازم ارجع باقي العناصر لورا كرمال يتعبى هذا المكان. لهيك هون رح يصير التكلفه، انا بدي اضطر اعمل ريسايز لهي الفيكتور، لهيك رح بتكون سيئه بالاضافه والحذف بالوسط. طيب ثاني كونتينر اللي عنا اياها اللي هي الليست، اخذناها بثاني فيديو implemented as doubly linked list. طيب اللينكد ليست ما رح نحكي عليها كرمال ما نتوسع زياده. يلي بيعرف اللينكد ليست مثل ما بتعرف هي بتعمل بوينتر بتاشر على عنصر يلي قبله وبتعمل بوينتر على العنصر يلي بعده. طيب ما رح نتوسع فيها، خلونا نكمل مع ميزات الليست. طيب ثاني ميزه موجوده عند هي الليست اللي هي انا حكيتها هلا، اللي هي انه كل عنصر بيمرق مؤشر على العنصر السابق له ويبين لك مؤشر على العنصر يلي بيكون بعده. طيب ثالث ميزة موجود ضمن هاي الليست انه هي efficient for insertion or removal at any position، يعني الإضافة والحذف فيها فعال بأي مكان موجود ضمن هاي الليست. لكن هي ما رح بتكون منيحة كرمال الراندوم اكسس اللي حكينا، هي رح بتكون أكثر شيء سيء بالراندوم اكسس. كيو اللي هلا عم نحكي عنها وانه هي فعالة جدا بالإضافة والحذف بالنهايات اللي هن both ends اللي هن البداية والنهاية، وإنه هي بتزود لي سرعة بالإضافة والحذف بالبداية والنهاية مقارنة بالفيكتور، لكن هي أبطأ من الراندوم أكسس الموجود بالفيكتور مثل ما حكينا قبل شوي. طيب نكمل المقارنات من ناحية الانسيرشن والريموف لنثبت الأفكار أكثر. طيب حكينا الفيكتور إنه هو فعال جدا الإضافة والحذف at the end اللي حكيناها بأول درس، إنه فيني أوصل الفيكتور مثل ما بنعرف كان دائما الفانكشن تبعه بالنهاية اللي هي دوت باك اللي كنا نحكي عنها، فهي جدا ممتازة عندها كونستانت تايم ثابت. فأنا لما بحتاج إني أوصل فقط لآخر عنصر مثلا إنه كتير بيهمني كان، فأنا راح أحتاج إني أستخدم الفيكتور. لكن مثل ما حكينا إنه هو costly for insertion or removal at the beginning or middle، يعني البداية والوسط عنده رح بيكونوا كتير سيئين ورح بيكلفوا معي. يعني ميزة هذا الفيكتور بالنهاية موجودة فقط، وهو طبعا مثل ما حكينا هو راندوم اكسس جدا ممتاز. طيب الليست efficient for insertion or removal at any position، يعني رح بتكون فعالة بالإضافة والحذف بأي موقع لازم نحفظها، بينما الفيكتور كانت بس مختصة بالنهاية، بينما الليست عندها constant time بالإضافة والحذف بأي مكان. طيب بينما بالنسبة للدي كيو الإضافة والحذف فيها جدا ممتاز بالبداية والنهاية فقط. طبعا رح بيكون عبارة عن constant time، رح بيكون الزمن ثابت ضمن الدي كيو بالنسبة للبداية والنهاية، ما عم نحكي على الوسط نحن. الليست بتاخد الانسيرت والحذف بأي موقع، الفيكتور بالنهاية فقط، بينما الدي كيو بالبداية والنهاية رح تعطيني constant time اللي هو big O of L1. وهي اللي حكينا عنه انه هي بتكلف بالراندوم اكسس، انه الفيكتور رح بيكون احسن منها، لكن هي بتضل اكثر فعاليه من الليست، لانه الليست رح بتكون جدا سيئه بالراندوم اكسس. طيب ملخص للي حكيناه لتثبت الافكار معنا اكثر، انه نحن بنستخدم الفيكتور امتى؟ بنستخدم الفيكتور لما بيكون نحتاج لدايناميك اري والراندوم اكسس تبعه رح بيكون سريع. هي استخدام الفيكتور ملخصه ببساطة. طيب امتى بستخدم ليست؟ بستخدم ليست لما بيكون بدي أداء ممتاز بالنسبة للإضافة والحذف بأي موقع مثل ما حكينا قبل شوي، وما بنحتاج أبدا لراندوم اكسس، لأنه مصيبة إذا استخدمنا ليست وبدي أنا راندوم اكسس رح تستهلك لي كتير. طيب الدي كيو اللي حكينا عنها بهذا الدرس انه هي رح توفر لي فعاليه اكثر بالاضافه والحذف بالنهايتين اللي هن البدايه والنهايه. والراندوم اكسس اللي حكينا عنها فيه رح بيكون تقريبا ممتاز. طيب هيك بنكون خلصنا المقارنات بين اغلب السيكونس كونتينر ما عدا الفورورد ليست رح نتعرف عليها هلا. ببساطه رح ناخذ مختصر شو هي الفورورد ليست وشو ميزاتها. الفورورد ليست
is a simple and efficient structure، يعني رح بيكون هو بسيط وهو structure فعال جدا. طيب امتى بيكون فعال؟ هو رح بيكون fast insertion and delete، يعني رح بيكون الإضافة والحذف تبعه، عمليات الإضافة والحذف رح بتكون سريعة بالbeginning اللي هي بالبداية. يعني مثل ما بنتذكر رح بيكون عكس حدا تماما، اللي هو مين يا ترى؟ اللي هو الفيكتور. الفيكتور كان سريع بالإضافة والحذف بالنهاية، بينما عندي هلا الفورورد ليست رح بتكون سريعة بالإضافة والحذف بالبداية. طيب مثل ما حكينا انه على عكس الفيكتور رح بيكون الليست الإضافة والحذف سريعة عندها بالبداية، بينما الفيكتور كان بالنهاية. لهيك كمان الفورورد ليست بالنسبة للراندوم اكسس رح بيكون جدا سيء، بينما بالفيكتور كان جدا ممتاز. وطبعا يعني بالمختصر انه بستخدم الفورورد ليست لما بيكون ما بدي وصول عشوائي وبدي إضافة وحذف سريعة بالنسبة للبداية. لهيك أنا بالنسبة للشيء اللي عم بشتغله، أول شيء لازم أعرف اختار الكونتينر الصحيحة لحتى أوفر على حالي استهلاك من الذاكرة وسرعة أكثر وتعطيني أداء جدا ممتاز. لهيك أنا أكيد ما لازم أختار عشوائيا من هي الكونتينر، لازم نكون حافظين مواصفات كل وحدة بيناتهم من حيث السرعة ومن حيث الراندوم أكسس ومن حيث الفعالية بالإضافة والحذف مثلا، وكل هالشغلات اللي حكينا عنها. طيب انا هلا عندي البيزك اوبريشن الموجوده ضمن الدي كيو. طبعا هي البيزك اوبريشن تقريبا نفسهم الموجودين ضمن الليست، اللي حضر فيديوهات الليست او حضر فيديوهات الفيكتور فنحن طبقناهم كلهم. يلي بحب يراجعون على الدي كيو فهي الاوبريشن كلها موجوده هون وشرحها بيكون مفصل جنبها، ففيكم تجربوهم ببساطه. وهي تاني شيء بالاوبريشن كان عندي هون هن empty insert والايريس والاساين، هي كلها تعرفنا عليهم وطبقناهم بشكل عملي بالفيديوهات السابقه. وكمان عندي هون الكلير والسواب والسورت والامبليس. طبعا انا بنصحكم انكم تشوفوا هاي الصور اللي انا فتحتهم وتوقفوا الفيديو عندهم مثلا وتاخذوا كل اوبريشن وتشوفوا شو شرحها لتتذكروا وتطبقوها على هاي الدي كيو لتشوفوا شو راح يطلع معكم. طيب خلونا ناخذ لمحة عملية بسيطة عن الدي كيو نطبق فيها بعض الاوبريشن. طيب طبعا مثل ما تعودنا انا عندي كل السيكونس كونتينر رح بتكون نفس التعريف عندها جميعها موجوده ما عدا الاسم اللي بيكون متغير، وطريقه التعريف رح بتكون دائما ثابته. يعني مثلا أنا لو اخترت والله بدي اعرف دي كيو مثلا بهذا الشكل، انا اعطيها السايز والانيشال فاليو تبع كل قيمه. انا عندي مثلا الداتا تايب رح اقول له انتجر ونيم تبعه مثلا نسميها ماي دي كيو لنفرض مثلا. طيب انا هلا لازم احدد له حجم هي الدي كيو. طيب انا بدي حجم هي الدي كيو هو 10 عناصر، والانيشال فاليو تبع كل عنصر من هدول العشرة، يعني كل عنصر في له قيمه. طيب شو هن القيم المشتركه اللي رح تكون؟ انا رح اقول له مثلا 60، خلينا كلهم 10 ستينات. طيب لسه اعطيني ايرور، بظن صارت واضحه اكيد انه بيعطيني ايرور لانه لسه ما عملت له الانكلود للدي كيو. طبعا هي الدي كيو بيعرض لي اياها لحاله، ولو بنشوف الفورورد ليست كمان المفروض تكون موجودة. يلي بيحب يطبق الفانكشن على الدي كيو او حتى على الفورورد ليست يا ريت تجربون بايدكم ولا تشوفوا الاختلاف بين غيرهم. طبعا الاختلاف مثل ما حكينا جدا جدا بسيط، يعني تقريبا 99% متشابهين بالفانكشن. طيب انا هلا بدي اعرف الدي كيو، نشوف هلا المفروض يتعرف عليها الكومبايلر. ممتاز. طيب خلونا نطبع هاي الدي كيو، خلونا نعرف مثلا حلقة اور نقول له اوتو. هي الاي خلينا نعرف الاي رح اقول له من الماي دي كيو دوت بيجن مثل ما تعودنا اللي بتجيب لي البداية. طالما هي الاي لا تساوي الماي دي كيو دوت اند اللي هي نهايتها لهي الدي كيو رح اقول له اي بلس بلس. انا شو المفروض اطبع؟ خليني اقول له انه بدك تطبع لي العناصر الموجوده ضمن هذا الدي كيو اللي هي عم بيشتر لي عليها بالاي. هلا المفروض يطبع لي 10 ستينات.
طبعا طبع عليهم جنب بعض، نعمل بس ببساطة سبيس بيناتهم. هلا ننفذ لتصير أوضح. ممتاز، هاي 10 مرات طبع لي إياهم. طيب أنا بدي أضيف مثلا عنصر جديد عن دي كيو، راح أقول له دي كيو دوت بوش باك. بضيف آخر هاي الدي كيو، بضيف 90. ممتاز، ضف لي 90 آخر شي. طيب ماي دي كيو دوت بوش فرونت. البوش فرونت يا ترى شو بتساوي؟ مثل ما حكينا بتضيف بالبداية، لهيك أنا رح أقول له طور 60 10. خلينا ماشيين شي مختلف، 10 بالبداية. ممتاز. طيب في شي تاني كمان كان عندي ماي دي كيو دوت البوب. مثل ما حكينا البوب بتحذف. طيب أنا بدي أحذف النهاية. طيب شو كان عندي بالنهاية أنا؟ كان عندي بالنهاية 90. هلا المفروض تروح 90. ممتاز، راحت 90 وصغر لي حجم هاد الدي كيو. طيب خلونا نطبع مثلا حجمه لهاد الدي كيو اللي هو ماي دي كيو دوت سايز، اللي بتجيب لي الحجم الفعلي الموجود ضمن هاي الدي كيو. خلونا نوضح أكثر إنه أنا بدي أطبع هون السايز، وينزل سطر جديد كرمال يطبع العناصر تحته. طبعا طبع لي 11 لأن أنا أول شي عرفت 10 عناصر، بعدين ضفت عنصرين عفوا، بعدين حذفت عنصر منهم. لهيك يعني فينا نعتبر مثلا هدول مشيلون. لنفرض بس انه يعني 10 11 عنصر انا عندي ضمن هذا السايز. طيب شو كان عندي كمان؟ نشوف باك مثلا. بدي اشوف طبع لي واحد، لا عفوا لازم يطبع لي صفر اللي هو أول عنصر موجود ضمن هي الدي كيو، يعني index 0. المفروض يطبع لي شو اللي بالاندكس 0 اللي هو 10، فطبع لي 10. طبعا السايز أنا بس مدخل إنه هون السايز فما لنا فيها، بس هيك مثلا، بس إنه هي 10 يعني اللي هي البداية @0. طيب 10، العشرة طبعا موجودة عندي اللي هي 60. 60. طيب لو نفرض نقول له مثلا 20 والله، بده يطبع لي أعطاني أكيد ايرور، ما راح ينفذ لي إياها، لأنه أنا عم بوصل لمكان يعني ما أنا موجود ضمن هاد، يعني أكثر من السايز الموجود ضمن هاي الدي كيو. فأكيد يعني شو بده يطبع لي؟ بالأري كان ممكن يعطيني الأري العادية، وممكن يطلع لي عناصر عشوائية من الذاكرة بيولد لي إياهم، بينما هون لا، راح يعطيني ايرور. طيب ممتاز، أنا هيك حاولت أعمل لكم نظرة خفيفة بس لنحاول نتذكر شوية معلومات. أنتوا حاولوا طبقوا بإيدكم الباقي كرمال ما نطول هذا الفيديو، كونه نحن شرحناهم بالفيديوهات السابقة. يلي ما شافهم ولا مرة فيه يشوف الفيديوهات السابقة ويطبق نفس الأفكار اللي هن الأوبريشن اللي صورناهم قبل شوي حكينا لكم. وقفوا الفيديو عندهم وحاولوا طبقوهم، رح بيكونوا موجودين بالفيديوهات السابقة لهذا الفيديو. فيا ريت تطبقوها على الدي كيو مثلا. يعني مو شرط والله كنا عم ناخذ درس الليست ونطبقهم كلهم على الليست، لا، فينا نطبق نفس الاوبريشن على الدي كيو مع اختلاف بسيط مثل ما حكيت بين الاوبريشن اللي هن وحده او تنتين ممكن يكونوا. فانا هون مصنفهم بس تبعات الدي كيو اللي عرضت لكم اياهم من شوي، لهيك يا ريت تضبطوهم بايدكم. هيك بنكون نحن اختتمنا السيكونس كونتينر الموجوده ضمن ال STL. إن شاء الله تكونوا استفدتوا منهم يا رب. بشوفكن بدرس جديد وموفقين جميعا.